شوف عزيزي الزبون، عزيزي المشاهد، عزيزي المشترك في قناتنا معارض الغوابش الثلاث، انا خو ما اريد اجاوب التعاليق او الكومنتات الذي يسمونهن بالانجليزية. مشترينا العزيز، زبوننا العزيز، ما يفرقن اثنينهن. مشترك مشاهدنا العزيز على الانستغرام، النطق او الكلام الذي يخرج من الفم مال البشر بكيف البشر، بكيفنا. شو نريد نحكي، شو نريد نقول؟ نريد نحكي بنغالي، خو بابا بنغالي، هندي، اسباني، تركي، كوي بابيسي، كيفنا. كش اللي نريد نحكي، عربي، فارسي، بكيفنا. شي هذا الشيء متعلق بالشخص الذي يتكلم، مو ما يفرق كان عربي كان فارسي، فارسي يريد يحكي عربي، عربي يريد يحكي فارسي. انه احنا ساكنين بالايران، والايران لغتها فارسية، فشنهي اطلع برا الايران والنوب احكي، تمام؟ ولا تيجي تقول له هواز وما قالت وهاي ايران، احنا ساكنين فعلا بالايران، بيك خير روح احكي وقول لا ما نبي الايران. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.